لي النهارده يا جماعه فيديو شورت سريع. طب اقعد ساعه، دي ساعه ماشي. بصوا ده اللي حاولت اعمله، يعني هو ده اللي جه معايا، ده اللي جه معايا. طب ثانيه بس كده، ثواني. رايكم في دي كده؟ كده احلى مش صح؟ قولوا بتاع دي احلى ولا اللي قبليها؟ قيمه الساعه من 10 يعني، معلش ده اللي حاولت اعمله، يعني ده اللي قدرت عليه. لا حلوه يعني والله. وانا يا جماعه بعد لكم فيديو تحطوا لايك وتشتركوا في القناه ماشي. و لا